بسم الله الرحمن الرحيم. خاطرت بزواج 25 سنة حتى اشتري هالمحل، يعني انت هسه ما تقدرين تنزلين 5 ملايين على مودي؟ اعتبريني ما يلا. سمعت. خالة نجيبة، نزل من السعر شوية. يلا على الخير لعد. تسلمين ست نجيبة، الله يرضى عنك، ارتاحي، لا يظل بالك ابد، اني راح اشغل هالمحل كلش زين، عبالك انت موجودة. اخذوا افاده امي بالمركز وبعدين طلعوها. وهذا محمود مدري منو دزوه على القرية وخلص كل شيء. همزين عافونا وجينا يابا. وحميد، انا اقول برايي واعتقد يعني هاي امك راح تسوي لك فد مشكلة كبيرة ابني. عمو، اصلا كل يوم تطلع لي بشي جديد. مرحبا. والله يا الله، انت مروه ايش جابك هنا؟ ليش جيتي؟ ها هم جاي تقشمرين عليه؟ لا عارف شنو اضحك عليك، اني ترى اجيت اعتذر منك. اجيت تعتذرين يعني؟ اي عارف، اني اجيت اعتذر منك، اني اسفة هواية، اني ما عرفت قيمتك، انت طلعت قدري، تعرف هالشي؟ تقدر تسامحني؟ عارف، البنية دي تحكي وياك. زين، انت تحكين الصدق مروه؟ اي. قولي والله. والله. قولي ان شاء الله الله ياخذني وعيوني توقع قدامي، واذا اكذب اصير حوله. عارف، انا شلون اصير حوله؟ ها؟ اذا ما تقولين ان شاء الله اصير حوله اذا اكذب ما راح اقبل. عارف، لا تضغط عليها، باوع البنية جاية ليمك حتى تعتذر. إيه تمام، سامحتك. منا ورايح بعد ما اعوفك ابد عارف، راح نطلع كل يوم سوية انا وانت بس. عمو نوري احنا ايه تقدر تروح ابني، روح. إيه راح اخذك مكان رومانسي كلش. يلا عيني نتشاوف اخوان، في مال الله. هاي البنية طبيعية؟ Σεκερίμ, θα έρθω απόψε να σε κλέψω, δεν αντέχω πια. Κι ας μην του φύγησουνε μες στη γειτονιά. Καραπιπερίμ, πιπερίμ, πιπερίμ, έσμε σεκερίμ, σεκερίμ, σεκερίμ. اي عارف، متى اصدق؟ يعني هو هذا المكان الرومانسي اللي قلت لي عليه؟ مستحيل هالشي. شنو هالحكي يا معودة؟ باع المكان، باع الونسة، بعرس امك ما راح هيك مكان انتي. ايه دعمني. عن. ما اريد العب. باع قدامك لك كاتون، ايش تسوي؟ لا تخليني هسه اجي افلشك تفلش والله. ايش دا يصير عمو؟ اسكت لك كتكوت، شلون تجي تدعم سيارة حبيبتي؟ انت عندك اجازة؟ لا. مبين عليك ما عندك، تعال ادفع لي فلوس السيارة يلا، غرامة لازم تدفع. عمو انت وين تحسب نفسك؟ ترى هاي مدينة العاب وهاي سيارة دعم اصلا، طبيعي ندعم بعض يعني. والله يا الله، ايش تحكي انت؟ احكي لي والله عندك تأمينات على السيارة؟ عمو انت مخبل؟ مرحبا، جبنا بطاقات الدعوة، ننتظركم كلكم، لازم تجون. دعوة؟ ما ليش الدعوة صفية؟ ها اكو عرس قرايبنا شي لو شنو؟ لا هاي مو بطاقات عرس، هاي بطاقات مال افتتاحية. ها بطاقات افتتاحية؟ مو شنو شو يفتحون هذا؟ عمو نعمان، احنا مو اتفقنا نفتح محل مال معجنات؟ محل مال معجنات يفتحون؟ صفية مو قلت لك ما تفتحين المحل؟ صفية مو قلت لك ما تشترين انت؟ اشتريتين المحل يعني مو؟ قلت اسوي شيء منطقي نعماني، يعني عكس اللي قلته انت. ليلى بنتي انتظرك المغرب، ها؟ تمام؟ لازم تجين. طبعا اكيد نجي، مبروك. شكرا عيني. حميد اني هم اشتغل هناك، ننتظرك انت هم. لك شنو هاي زينة؟ انت تشتغلين من ورا رجلك ها؟ شنو تجيبين عادات جديدة على القرية زينة؟ ليش ما تاخذين اذن من عندي؟ ليش انت من تسوي شي تاخذ اذن من عندي؟ اني هم ما اخذت اذن من عندك. اخذت جوابك حميد مو؟ عافية بنتي، كل زين تسوين. نارين، انت هم حتشتغلين ويا خالتك ها؟ على الخير بنتي. تسلم عمو نوري. ايه عمو نوري، احنا ناس مثقفين، يعني ماكو داعي نسأل بعض. هي تسوي الصح دائما، اني ما اتدخل ابد. اصلا ما يقدر يتدخل عمو نوري، لان لو يتدخل ياكل بوكس على عينه. انتم ما عليكم من رياجيلكم. زين بناتي، انتم سويتوا الصحيح، شايفين الف خير ان شاء الله. مع الاسف اخويا، انت بالوقت اللي لازم توقف وياي وتساندني كرجل، انت طعنتني بظهري. رحم الله والديك. نعماني، باع جبت لك بطاقة انت هم، انتظرك على الافتتاحية، لان اول يوم الاكل كله ببلاش. ما اريد صفية، ما اريد. انا لا افوت على المحل، ولا افوت من الشارع، ولا افوت من يمك، ولا اروح ولا اجي، ومنا ورايح بعد ما ظل بياناتنا حكي، تمام؟ ايه يلا خل اشوف، يلا دروحي. اوي انت تعرف نعمان، واني مو ميتة على الحكي وياك. بنات يلا نروح، امشوا امشوا، يلا فتحوا الباب. وشنو نهاية هذا الشغل؟ اي ماما، قولي لي رأيك، شلون شفتي الأكل اللي طبخته كنتك؟ أني ما دا أشوف أي ترتيب هنا أصلاً. مكان السكينة والشتل غلط، والخواشيق ما حلوات، هم ماكو، ولون الكلينس مو راهم أصلاً ويا الشراشة في الميز، ولا حتى الأكل طيب. ماما يا معودة، خم برنامج أكل، احنا لا تدققين هالقد، ما ينراد لها هيجي. طاهر عمه حقها، لأن استعجلت شوية، على مود هاي عندي كم غلطة يجوز. شلون شفتي الفاصوليا عمه؟ هاي فاصوليا يابسة؟ أنا حتى عبالي بامية، ما تشبه الفاصوليا أبد، ما عجبتني أبد أبد. ماما والله تقولي ما عجبتني، بس انتي ما شاء الله منظفة حتى الماعون مالك. إي شو أسوي؟ التمن كان أصلاً معجن، انجبرت أكلت هاي. أني راح أشيل المواعين. وأني عاونك حبيبتي.